اولا السلام عليكم. معكم حسن بويزكار، مدرب نادي شباب مريرت ولاعب سابق. جينا اليوم باش نوضحوا بعض الامور من مور المداخله ديال رئيس نادي شباب مريرت في راديو مارس، اللي تيأكد للجميع ان الستاف وجميع المستخدمين في الملعب توصلوا بالمستحقات ديالهم كونتا كونت كما قال. جينا اليوم حنا كستاف نأكدوا للمجتمع المدني بمدينة مريرت بأن الستاف راه ما توصلش بالمستحقات ديالو. ولهذا كاع داكشي اللي كان تيقول رئيس نادي شباب مريرت غير كان تيكذب. واش هذا الرئيس هذا ما كيحسب ليه راه ما كاينش القانون في البلاد؟ غنجيبوا الفيرمون حنايا، غنحضروا الفيرمون هنايا كيقول هو كونتا كونت. حنايا ما توصلناش بالمستحقات ديالنا، ونتحداه يجيب لي شي حاجه اللي كتاكد اننا توصلنا بالمستحقات ديالنا، زياده على ان هذا الرئيس هذا طغى بالفساد ديالو في المدينه. الانسان اللي كيتيري الليكيد، وماشي من حقه يتيري الليكيد، هذا كيخرق قانون الجمعيات، وهذا الفساد، هذا هو الفساد. علاش كنهضروا؟ الانسان اللي زور، والانسان اللي توقف، والانسان اللي ما فهمتش انا الناس هو كيسمع هاد الهضره كامله في الشارع المريرتي ومتشبت بالرئاسه. علاش ما يمكنش غادي يقول لي بغى يخدم مصلحه؟ هذا الرئيس هذا متشبت على المصلحه ديالو. ما يمكنش منحه فيها 250 مليون 300 مليون تصرف منها 50 مليون 60 مليون في العام. فين مشى المباقي؟ هذوك الفلوس اللي كيتجبدوا اللي فين تيمشيو؟ حنا بغيناهم نعرفوا فين تيمشيو. ولهذا هذه الرساله هذه هي اللي بغيت نوصل، وشكرا.